السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد وفلوق جديد ان شاء الله من بوزنيكا. جينا اليوم على البحر ديال بوزنيكا الساعه الشتا. الشتا كتشتا، ما عرفنا دابا واش هذا صيف ولا شتا ولا القضيه. تهجرني وتخلي رصامي خاليه هذيك رصامي. كيف كتشوفوا دابا حنا وصلنا للبلاج، ولكن الجو مغيب والشتا كتشنج. هانتوما مرحبا بكم في بلاج بوزنيكا. كيف كتشوفوا الجو الصباح كان فيه الشتاء والضبابه وبعد داك الشيء قلنا صافي غنعوموا في الماء بارد، ولكن وصلت البلاج ديال النار يبان لك الجو طنطن، الحال سخون، الجو زوين. هادي العومان كيف كتشوفوا، هاد القصبه الناس كتعوم، كلشي ميسر. راني في الجبال ديما واقف ونغني، راني في الجبال ديما واقف ونغني. تنري والصحراء هي أرضي، تنري والصحراء هي أرضي.
هذه واحد البلاصه جهه الصخر، واعر هذيك فيها واحد المنظر غزال. بنادم هو اللي يعوم شويه ويجي يتمنظر شويه. هذه القصبة. لا بدأت يعمل شوايه فريديلا.